طيب ايه اسباب انه الانسان يشخر؟ يعني احنا بنشوف اطفال صغيرين ممكن يشخروا وهم نايمين، ايه اللي يخلي طفل صغير يشخر؟ الأطفال الصغيرين يمكن بيحصل لهم برضو انقطاع التنفس والكلام ده كله، بس هو في الأطفال في السن الصغير عادة بتبقى المشاكل كلها في منطقة الأنف ومنطقة الحلق، إن دايما بيبقوا عندهم يا إما عندهم حساسية مزمنة في الجيوب الأنفية فبالتالي بتعمل سدد في فتحات الأنف، يا إما الأكتر الصورة الأكتر اللي هي وجود لحمية خلف الأنف أو في البلعوم الأنفي، أو تضخم اللوزتين. تضخم اللوزتين ساعات هو يكون يعني كل عام الطفل ما عندوش لحمية، بس اللوز من كتر تكرار الالتهابات حصل تضخم في حجمها، فبالتالي لما بيجي ينام الطفل خاصة لو نام على ظهره اللوزتين دول بيقطعوا مجرى التنفس فبيحصل له انقطاع التنفس. فتيجي الأم تقول لي إيه ده بيحب ينام على وشه. ليه بينام على وشه؟ لان مخه فهمه ان كده احسن طريقه يخش لان هو بيبعت هيرتاح. اللوز. طبعا دي حلها بسيط جدا جدا، ويشيل مثلا اللحميه او يشيل اللوز واللحميه لو هي عامله اعاقه للتنفس او اعاقه لدخول الهواء. دي حلولها في الاطفال.